لا مؤاخذة، أنت بتعرفي ابني من إمتى؟ داخلين على سنتين يا معلم. سنتين، سنتين يا بدر، سنتين ومن ورا ظهر، يعني ما دخلتيش البيت من بابه، ضحكت على الوقت عشان متعلم وخريج جامعة، وأنت حامل بالك قد إيه؟ أنا حامل في التالت. في التالت، وبرضه من ورا ظهري، ومخبية عليا إن يبقى عندي حفيد. بص يا بت، عابد ابني ضربك على إيدك ولا خدك غصب عنك؟ لا يا معلم، بس هو وعدني خلاص بالجواز. خلص الكلام، يعني انت حامل من ابني بقالك 3 شهور وبعد ما انفاس وقعت في الراس جايالي؟ ماشي، عشان عم بدر وعشان انا راجل حقاني، انا هجيب ابني واقرره واعرف اللي حصل بطريقتي، وتقولي بكره بعد العشاء لو طلع كلامك صح هخليه يكتب عليك، عشان احنا ما بنرميش لحمنا، انما لو طلع كلامك غلط بقى استحملي اللي هيجرالك. عدنا العيب يا عم بدر. عداك العيب يا ريس عباس. يلا سوسي، ميعادنا بكره بعد العشاء، قوم يا ابني. يلا. ايه يا الكلام اللي انت بتقوله ده؟ جوازي ايه؟ على الحال انزل اشوف اهل الصين. بترمي بلاء عليا وانت مصدقها؟ اقف في مكانك، لو خرجت بره البيت هكسر رجلك. ما هو برضه يابا في مليون حل تاني غير الجواز. اسمع انا منك ليه؟ انا مش هسيبكم تبوظوا لي الرسم اللي انا راسمه، احنا كبرنا بس الناس بتكرهنا ومش عايزهم يكرهونا اكتر من كده، قلبة الناس وحشة. بس مين يابا اللي انت عامل حسابها قوي كده؟ الناس اللي انت مش عامل حسابها يا اخويا، الناس ممكن تفوت لك اي حاجة، تفوت لك انك تستقل بيهم، انك تقل منهم، انما ما تفوتلكش في عرض وشرف. ضحكت على البيت وعشمتها بالجواز ولا لا؟ ها اتفضل اهو، البنت ما بتكدبش. خلاص يابا نرميها قرشين ونخلص. وبعدين ما هو مش انا لوحدي، ما انت لا مؤاخذه لسه مطلق واحده من جوزك. اخلص يالا، اللي انت بتتكلم عليها دي هتبقى مرات ابوك، يعني في مقام امك الله يرحمها، وهي كانت رايده الطلاق. اسمعني بس يابا، هي كلمه واحده هتكتب على البنت ولحملها هيبقى عندنا، وبعد كده بقى اعمل ما بدالك. انا ما برميش لحم في الشارع. عامل ربنا ازاي انا اخي في اخرتي؟ طب نتكلم يابا. مفيش كلام، انا ما علمتكش في مدارس خاصة عشان تقف تنطحني في الكلام، انا علمتك عشان مخك يسند مخ لو اخوه، انما لو قليت ادبك هضربك بالجزم. خلاص يابا خلاص، عابد ابنك برضه مش هيكسر لك كلمة. اسمعها مني انت يا ماشي اللي انت شايفه يابا، هتجوزها. ايوه كده يا عقل، وليك عليا يا سيدي مهرك وشبكتك على حسابي، عشان ما تقولش ابويا قصر معايا في الجوازه. مبروك يا دي عابد، هتبقى راجل ياد وتخلف لنا عيل وتخليني جد يا ابن الكلب. وهتخليني عم يا لك عم الدبب منك ليه؟ يا كفايه انت من قدامي. قابل ربنا ازاي انا؟ كله بثوابه.